نلعب جولة. السلام مرحبا يا عليكم. غسان. الله يسعدك. السلام ورحمة الله، كيف حالك؟ والله الحمد لله، انت كيفك؟ انا شفت اسمك والله، شايفكو. وين؟ مش عارف وين، بس بديش اكون غلطان، بس انه في انت وعيلتك يعني بتعملوا محتوى. صح. صح. مالك طب معصب زي هيك؟ طر الوضع شوي، ترى كل اصحابنا لا ضحوا والله انا ماني معصب، بالعكس انا حدا سوبر رايق، بس كنت عم بحكي شيء تكبيس تكبيس يا جماعة. واستغربت انه قبلتنا. الله لا يا زلمة، ليش ما اقبلك يعني؟ ليش ما اقبلك؟ والله بتعرف شغله، انت من وين يا غسان؟ انا من الاردن. من الاردن؟ بتاكل منسف؟ باكل منسف. الله راسي اهل الاردن. انت شو بتاكلوا؟ الله راسي. تاكل منسف بايدك ولا بالمعلقه؟ بايدي اكيد، والله الله يشهد بايدي. اها. اسمع، صل على النبي. انا من سوريا. كمل. من سوريا، عارف عارف. لا انا حبيبي، بشوفك قول على قول انستا، قول. على انستا صراحة بشوفه على انستا شباب. انا صراحة يعني ليش الواحد يكذب؟ انه بتعرف هذول الناس اللي بفوتوا مع الناس انه والله ما بنعرفك مين انت، عاد هو بكون عارفه، عرفت انت الموضوع هذا، بس بيعمل حاله انه قدام متابعينه انه انا لا ولا ما بعرفه. لا بعرفك عمي، عمي بلا كذب بعرفك. والله راسي، والله راسي الله حبيبي، يسعدك. بتشرف حبيب فيك. القلب، صحة وعافية. ليك انا شايفك، بس وين شايفك ما بعرف. انا كنت على الازرق، الموقع الازرق. شو؟ انا ما بعرف الموقع الازرق صراحة. بدناش نحكي الفي بحرف ال F، ال F في فيسبوك؟ هي لا. السلام عليكم، انا بدي اطلع، مضطر اطلع. ليه؟ لا لا لا، احنا عشان الحظر وما الحظر يعني. صل على النبي. هي الكلمة كمان بتاخذ حظر والله، الله يشهد. اسمع، صلي على النبي. والله انا اللي. انت بدي اسالك، انا مريت بفترة يعني كنت على وشك انه اعمل يعني محتوى نفس اللي بتعمله، انا كان عندي يعني هذا، عرفت؟ فبس لغيت الموضوع. كان عندك ايش هذا؟ انه يعني شو كان عندك؟ كان واحدة صديقتي يعني من الاخر يعني نفرطها، كان عندنا لمبة وكاميرا ونعمل انا وياها يعني نطلع نحكي يعني فيديوهات. فيديوهين ولغينا الموضوع. ليه؟ شفنا انتقاد كثير. من اي ناحية اي انتقاد؟ يعني الناس تقول لك قاعد واحد يعني انت بتعرف الانتقاد، يعني انتقاد كثير مع انه حكي عادي ما كان في شيء. انت بتعرف الانتقاد. ما ليك بيوصلني هذا الانتقاد، بس بالنهاية بس تشوف حالك انت مانك عم تعمل شيء غلط. صح والله، الله يشهد صح. ليش تقترض؟ طول ما انت عم تعمل شيء غير مخالف للاخلاق العامة، باقي ما تبقى لو بدك تعرف شو، لو رح تطلع تقدم محتوى، لنفرض شو بدي اقول لك، شو اكثر محتوى بتقول انت ما حدا رح double شباب، double، اسف راح اعمل لك mute، راح اعمل لك mute. double شباب، double شباب، اجى ال double شباب، جولة واحدة. حسسني انه double هلا انت رح تخربها. لا والله، لا والله، لا كمل كمل، بمزح والله بمزح، بس هيك اللي بيصير بالتيك توك، هيك اللي بيصير بالتيك توك، هيك بصير guys. هيك فعليا صحيح اول جولة، بس خلينا نرجيه. حيك حي حيك يا يزيد. من جماعة المستويات انت؟ احنا والله انا من جماعة الاحكام، بس ما بعرف انت بتلعب احكام ولا لا. والله حسب ليك، اذا احكام مثل هيك الطبيعة غير مخالفة للطبيعة بعملهم. لا انا ما بنفذ احكام غير مخالفة، يعني قصدك انه وجه وما وجه وطحين، لا لا لا، هاي الشغلات مش ايه ايه. يعني انا مثلا، انت باي طابق، اي طابق ساكن؟ بالارضي. بالارضي. بالارضي، تمام. بقول لك تطلع على السطح تزت حالك، تقطش السماعات، عادي، تشيل دينتك، تحلق، ايه اشياء هيك طبيعية يعني، ما زلمة بيعرف الطاولة يا زلمة، صدعنا يا زلمة. هي هي ما هي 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 انت مجوز؟ انت مجوز؟ لا. لا غسان، الله يسعدك يا زين. جوز جوز جوز. لا لا، أنا... اسمع، انا مش مفكر صراحة بهاي الشغلة. قد ايه عمرك غسان؟ ولا تفكر. إيه 27. لا صح، شو صار هذا العمر؟ انا بعمرك تجوزت. لا يا عمي والله العظيم شو 27 نتجوز، الله يشهد يزيد شباب مكبسين. والله تجوزت انا عمري 27 سنة. طب هسه انت بتطلع على التيك توك، يعني بدي افهمك شغله، هسه انت اللي بتنزله على انستا بتنزله على التيك توك؟ ما بتنزله على التيك توك؟ مو كل شيء، في اشياء، في اشياء ايه يعني الاشياء اللي بنعملها هلا الحزازير وما الحزازير ما بنزلها على انستا. بس ال ها حزازير بس لتيك توك بس. ايام هيك الاشياء اللي بيعملوها هول ال couples وكذا، هيك الاشياء ال lifestyle بنزلها على الاثنين. طيب عندك قناة يوتيوب؟ عندي قناة يوتيوب. تنزل عليها وكويس امورك طيبة؟ ايه الحمد لله. الله ان شاء الله يرزقك يا رب، ان شاء الله يرزقك. هو اسمع محتويات محتويات ال couples انا كمان تبعتها. محتويات ال couples إيه، في بشوف لهم اشياء حلوة ترى، يعني مثلا التحدي، مثلا لو عملت على ترى كثير منتشرين تحدي الاندومي الحار. ايه بس ما بناكل اثنيناتنا حار. ما لا بقول لك تحدي، ما هو اسمه من اسمه تحدي، انه تاكل اندومي حار، تحدي مثلا كشف معلومة الجنين، هاي شو بسموها، كشف الحمل ولا معلومة الجنين. إيه. في تحديات بشوفها على الهاي يعني حلوة صراحة. مزبوط. سلك سلك ان شاء الله. الله سلك. انا حاسك كثير حابب ترتبط وتصير تعمل محتوى couples. انا بتعرف شغله انا دائما بحكي عنهم، وانت صراحة حصير احكي عنك. لك حبيب قلبي انت. حبيبي الله يسلمك. شرفت فيك. يلا سلام عليكم. من الاعلى. الله يوفقك، والله يحفظكم لبعض ودير بالكم على بعض. سامحوني. الله يخليك، تسلم يا حبيبي. سلام bye bye. الله.